عينينا في الجب يسيل مثل إنسان ليس له عين حرا بين الأموات، مثل جرح الراقدين في القبر الذين لا تذكرهم بعد وهم عن يد ينقصون. جعلوني في جب أسفل السافلين في الظلمات وظلال الموت. علي اشتد غضبك وجميع أهوالك أجلستها علي، أبعدت عني معارفي جعلوني مذالة لهم. فقد أسلمت وما فرقت، عيناي ضعفتا من المسكنة. صرخت إليك يا رب طول النهار ومددت إليك يدي. ألعلك للأموات تصنع العجائب؟ أم الأطباء يقيمونهم فيعترفون لك؟ هل يخبر أحد في القبر برحمتك وفي الهلاك بحقك؟ هل تعرف في الظلمة عجائبك وفي الأرض النسية عدالتك؟ أما أنا فإليك يا رب صرخت فلتتركك في الغداة صلاتي. لماذا يا رب تقسي نفسي وتصرف وجهك عني؟ فقير أنا وفي الشقاء منذ شبابي، وحين ارتفعت تضعت وافتقرت. علي جاز صوتك وأهوالك أزعجتني، أحاطت بك المياه واختنفتني طول النهار. أبعدت عني الصديق والقريب ومعارفي من جراء شقائي. يا رب إله خلاصي في النهار والليل صرخت أمامك لتبلغ صلاتي إلى أمامك، أمن أذنك إلى طلبتي. بارك يا نفسي الرب ويا جميع ما في باطن اسمه القدوس. بارك يا نفسي الرب ولا تنسي جميع احساناته، الذي يغفر جميع ذنوبك، الذي يشفي جميع امراضك، الذي ينجي من البلا حياتك، الذي يكلمك بالرحمه والرأفه، الذي يشبع بالخيرات مشتهياتك فيتجدد كالنسر شبابك. الرب صانع رحماتي والحكم لجميع المظلومين، عرف مصر كروفه وبني اسرائيل مشيئاته. الرب رحيم ورؤوف طويل الانات وكثير الرحمه، ليس على الدوام يسخط ولا الى الابد يحقد. لا على حسب اثامنا عاملنا ولا على حسب خطايانا جازانا، لانه بمقدار ارتفاع السماء عن الارض عظم الرب رحمته على خائفيه، وبمقدار بعد المشرق عن المغرب ابعد عنا سيئاتنا. كما يرأف الاب بالبنين يرأف الرب بالخائفين، لانه عرف جبلتنا وذكر اننا تراب نحن. الإنسان مثل العشب أيامه وكزهر الحقل كذلك يسلم، لأنه إذا هبت عليه الريح بات بلا وجود ولا يعرف موضعه من بعد. أما رحمة الرب فمن الأزل وإلى الأبد على خائفين، وبره على أبناء البنين الحافظين عهده والذاكرين وصاياه ليصنعون. الرب هيأ في السماء عرشه ومملكته تسود على الجميع. باركوا الرب يا جميع ملائكته المنتظرين بقوة العاملين بأمره عند سماع صوت كلامه. باركوا الرب يا جميع قواته ويا خدامه العاملين إرادته. باركوا الرب يا جميع أعماله في كل موضع من مواضع سيادته. بارك يا نفس الرب في كل موضع من مواضع سيادته. بارك يا نفس الرب. يا رب استمع إلى صلاتي وأصل بحقك إلى طلبتي. استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عدلك، لأنه لم يتزكى أمامك حد، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأدل في الأرض حياتي وأجلسني مثل موت الدرب. فضجرت روحي في داخلي واضطرب في قلبي. تذكرت ايام القدم وهدفت في كل اعمالي، وبصنائع يديك تأمنت. بسطت اليك يدي ونفسي لك كأرض لا تنقل. اسرع فاستجب لي يا رب فقد فنيت روحي. لا تصرف وجهك عني فاشابه الغابتين في الجوع. اجعلني في الغداة مستمعا لرحمتك واني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي اسلك فيها فاني اليك رفعت نفسي. انقذني من اعدائي يا رب فاني قد لجأت اليك. علمني ان اعمل رضاك لانك انت هو الهي. روحك الصالح يهديني في ارض مستقيمه من اجل اسمك يا رب تحييني. بعفوك تخرج من الحزن نفسي وبرحمتك تستقصد اعدائي وتهم جميع الذين يهزمون نفسي لاني اعبدت. استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمه مع عدلك. استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمه مع عدلك. روحك الصالح يهديني في ارض مستقيمه. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدائرين أمين. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. يا إلهنا ورجاءنا لك المجد. الآن من ربنا نطلب.
بصوت عظيم قائلين
اللهم من الذي يشبهك من الذي يشبهك لا تسكن ولا تلن يا الله هاليلويا يا الهدى ودعوك صحو وقد رفع نقبك راسا هاليلويا على شعبك مكروا في نيابهم وتامنوا على الرب صديق ويحب
الرب قد صنع العجائب بالقديسين الذين في أرضه. هاليلويا. عجيب الله في قديسيه كل مشيئته فيهم. الصديق كالنخلة يثير وكمثل الأرز الذي في لبنان ينمو. هاليلويا. يفرح الصديق بالرب ويتكل عليه ويمتدح كل مستقيم القلب. عند خالق
أمامك يا رب، إليك وحدك أخطأت، أشهد أمامك
بحسب كثرة رفاتك هم آثمي. يا كثيرين الشريفة لما اعتكفت على السيرة المجردة علي يا رب ارحم يا رب.
برحمة ورافات ابنك الوحيد ومحبتي للبشر الذي أنت مبارك معه ومع روحك الكلي قدسه صالح والمحيي الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. آمين. اليوم الهيكل الكلي النقاوة هيكل الرب البتول الخضر الثمين، وهي الكنز الطاهر لمجد الإله، تدخل بيت الرب وتدخل معها النعمة المعطاة بالروح الإلهي، فلتسبحها ملائكة الله لأنها هي المظلة السماوية. لأنها هي المظلة السماوية. إنني إذ أعاين أسرار الله الإلهية الغامضة الباسطة، أعني النعمة ظاهرة في البتول وتامة فيها علانية، أفرح وأتحير في فهم الحال المستغربة الغامضة الوصف، كيف الطاهرة ظهرت وحدها مختارة بما يسمو كل الحقيقة المنظورة والمعقولة. لذلك إذ أشاء مدحها أندهش جدا بالعقل والقول، إلا أنني أتجاسر وأكرز بها وأعظمها لأنها هي المظلة السماوية. لنقم الآن جوقا إلهيا لإكرام كاثرين كلية الحكمة، لأنها كرزت بالمسيح الرب في الميدان دائسة الأفعوان ومزدرية بفصاحة الخطباء. فاهتفوا نحوها افرحي يا كاثرين عروسة المسيح. افرحي يا كاثرين عروسة المسيح. إن الشهيدة لما اقتبست الحكمة من الله منذ الصغر وتلقفت الحكمة العالمية بأسرها حسنا وعرفت منها حركة العناصر وإيداعها بالتطبيق، والذي أبدعها منذ البدء بكلمة قدمت له الشكر ليلا ونهارا وحطمت الأوثان وعابديها بجبارة مزدرية معرفة الفصحاء، فإذ نمدحها اليوم ناظمين لها التسبيح هاتفين. افرحي أيتها البتول كاثرين الحكيمة، افرحي يا من تولدت يد المسيح العزيزة، افرحي يا من هاتلت المسيح بآلامه الطوعية، افرحي يا من سعيت إلى المساكن العربية، افرحي يا متلألئة بالحكمة الإلهية، افرحي يا مزينة بالفلل العرسية، افرحي يا مشرقة بشعاع البتولية، افرحي يا من اعترفت بالمسيح بشجاعة، افرحي يا من احتملت شدة الأوجاع بجلادة، افرحي يا من تحصنت بشهاداتها بسلاح الصليب، افرحي يا من اقتبست الحكمة الحقيقية من السماء بفم ميخائيل، افرحي يا كاثرين عروسة المسيح. افرحي يا كاثرين عروسة المسيح. يا ميركوريوس الحكيم السعيد الذكر، لما خدمت الأسرار الإلهية خدمة شريفة فصرت ذبيحة مقبولة، لأنك شربت كأس المسيح بنشاط وارتياح، لذلك تتشفع بليل فطور فينا أجمعين. في 25 من هذا الشهر تذكار القديسة العظيمة في الشهيدات كاثرين كلية الحكمة والقديس ميركوريوس الشهيد، كما يودع عيد دخول سيدتنا والدة الإله إلى الهيكل. إن كاثرين الشهيدة كابدت العذابات المرة وأخذت بحكمتها جميع عابدي الأوثان، ونالت الشهادة ودفنت في طول الفناء، حيث أبصر موسى النبي العلاقة المرتهنة غير المحترقة. عروس المسيح ذات الفخار أظهرت للحكمة والعذرية الأخبار، جاهدت انتصرت بالنور تزينت، كاثرين نحييك لحسن الاعتبار، فبشفاعة شهدائك أيها المسيح الإله ارحمنا وخلصنا. أمين. Yeah.
What?
Oh,
Yeah.
النشاط وبثبات الفكر حقا
وَالْإِفْتَاءَ وَالشَّاحِدِ بِالْقُوَّةِ
وَاشْفِ نَفْسِي لِأَنَّنِي قَدْ خَطِئْتُ إِلَيْكَ.
لنا وكل آن وإلى دهر الداهرين.